تصير هي في الجين. قلت قصيدة بعنوان شمزنها. سيريا فلكي ما همك طلوع، الشمس في صفرها ما همها رجوع، البحر اللي جاء صوت الشمس انا شفته يلحس، شفته وسمعت سيريا فلكي ما همك طلوع، الشمس في صفرها ما همها رجوع، البحر اللي جاء صوت الشمس انا شفته يلحس، شفته وسمعت وسمعها صاحبي حدايا هو يحلف من حد دموع وضحك الشجر باللي البحر وخا صوت الشمس باقي فيه الجوع، وانا نحلف على الكذبه باينه وخا شفت بالعينين بجوج اللي ياكلهم السراب، البحر غول فمه محلول كل عشيه يسرقها وفي كل صباح يحطها كيف بلعها توصل في الوقت الموعود حيت شد العهد اللي عطاتلي في الروج ورقش مشهود. شد العهد اللي عطاتلي في الروج ورق شجر شرود، خفت عليها شي نهار تخلف الميعاد، خفت عليها شي نهار تخلف الميعاد وشديت العسى عليها، قريت ليها مصيده وحلفت حتى نديرها بالبحر كيما دارها بيها عليها، وقفت الشمس في الشفق وقبل ما تطيح فمو دخلتها في الصوره، درت لها كادر مسمار وخيط علقتها في الحيط قبل ما تعاود. وحلمت حتى نديرها بالبحر كيما دارها بيها عليها، وقفت الشمس في الشفق ودخلتها في الصوره، درت لها كادر مسمار وخيط علقتها في الحيط قبل ما تعاود. بالشعر ينشيط لونت الغياب قبل تغيب، كبيت الباقي في الكاس شربت منه ما كفاني حتى تقل الراس ودرت الربح، غزيت فيه خليته غول فمه محلول وخليته الفروج منوي بغى يعرف مني حديت الشمس مع الموج ملي تغيب، انا نقول له منع المغيب وهو يقول لي عيب، انا نقول له منع المغيب وهو يقول لي عيب، عيب عليك انا شفتك في حديت معاها، انا شفت في صورك وسمعت حديتك معاها، سمعتك تناديها شميش مش موش، هاكي سنه الحليب وعطيني سنه الغزال وعينتي شحال هي تضحك ليك حتى دار ليها درس الفجر، وفكر فكرني انا العقل بعقل الصغر باللي قلعت طرف من ضلوعها لونت بيه سنه الغزال وهداتها لي في طلوعها، وهذا هو التبسيمه يطلق عليكم شعاه للي يصفر حالي ويغيب الى سحب الهم سبالي، ويغيب الى سحب الهم سبالي. من نهار الهديه طلبت يديا وديتها لها بلا ندامه، نبت بيني وبينها حب كبير ووليت نغير، وغرت ملي شفتها معنقه، وغرت ملي شفتها تناجي المواج حصلتها معنقه البحر، شافتني حشمت حتى حمر وخدوده وغطست راسها في الماء وغاب المنظر في عينيا، وغطست راسها في الماء وغاب المنظر في عينيا، حتى ظلام الحال سديت عليها رموشي قطرته من جديد في الكاس، شربته وناسة الحر الليل وخليت الموج يجذب حتى الفجر وفطو على البياض، فقس فريخ المعنى والشميشة اللي كانت فيه طارت وعلات، وقالت لي نشرب البحر إلا قديت عليه، وطلعت تتعنى في الوقت الموعود، بربت بحكاية ما عرف غير الحوت سردها اللي بان منها دفا بيه في البحر طلوعه، والحوت حمد فيه البيضة الكلام اللي سمعو بغى يحكيه ما عرف ليه، ينقص من ماه ودغيا يرجع ليه، وبين الخروج والرجوع الوقت ما سافر. قال ومن ديت قريب باللي الشمس
تسرح بهايمو وهي ما تغوت به عينها في أنكيدو فلاح بزرع ويتباهى ومروح محلاها. والقصة طويلة، هو يحكي ويرتاح وأوتو في حيرة يفكر في حيلة يرضي الخباط. وفي كل عشية بعد الغياب الشمس يبكي، وفي كل عشية بعد الغياب البحر يحكي الشمس يبكي، وخا ما بالو دمولو من الحزان تفتح صراره يبقى في الشمس يرسل عليه نور الصباح يدفي ضلوله من كز الليل وحار الحكاية. وحنا ما نسمعو من الحكاية غير حميد البلالي قصائد. القصيدة الأولى اخترقت ما يسمى بالفن التشكيلي، اخترقت الفن التشكيلي وتعاملت مع اللون اللي هو رمز، لأن أقول بأن اللون رمز استنادا إلى ما وضعه باشلار في دراسته للون للاستقصاد الأربع، الماء والهواء والأقليم، كانت تجربة رائعة. الحكاية أو القصيدة الثانية اللي سمعتها أنه طفت الرمز وطفت الأسطورة التمغربية، لأن الأسطورة هاك سمت الحمار وعطينا سمت الموزاك، وهنا بشكل آخر توظيف آخر، وكذلك في بتوظيف لتموز وللماء، وكأنني بسيدي حميدة يذكرنا بقصيدة بدر شاكر الزيان: مطر مطر مطر.